بتعرف قد ايه خايفة من ردة فعل دانيا، بس تعرف إنه أمها عملت تنازل عن حق أختها. أي تنازل؟ دفعت ثمن كبير لتخلص بنتها. نزقتي عن حق حنين؟ ولك أنت كم مرة لازم تقتليها لحنين لحتى ترتاحي؟ وطي صوتك وطلع فيي. أنت بتعمل هيك مع كل الموقوفين عندك؟ شو هيدا الحب من أول نظرة يعني؟ بدي أقتل حدا، بدي كسر، بدي راسي رح ينفجر وفيها. شو جاي تعمل عندي؟ فل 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 من هون. برداني أنا. شو؟ ما تقلي غيرت رأيك وبطل بدك تعزمني. يوميا بعد الأخبار على MTV.